وانتظرناك، فلما جئت ماذا في يديك؟ الدم المسفوح ما زال، غبار الموت، النات الثكالى والسبايا، والصدى المذعور ما زال، هتاف الرعب، صوت الباعة الحمقى، ومنذورون ذابوا في مواويل الصبايا، عبثا صاروا ضحايا، ويد تقذف بالأفعى فتلتف، وفتيان يخوضون المنايا أملا في شاطئيك. تعبت كل انتظارات الأيام والعيايا، عندما صارت كهوف العمر للناس مرايا، سقطت عنها التجاعيد وشاخ الوهم، وانزاح القناع الصلد وارتد شظايا، وانتظرناك، وها أنت هنا، ماذا لديك؟ حين فتشنا عن الراية لم نلق الذي كنا رفعناه، وغنيناه عاما ثم عاما. النداءات التي بحت بها أصواتنا ذات صباح في شقوق الأرض غابت، أرضنا العطشى، وذابت في تلافيف الجراح. وأفقنا، فالثرى المخضوب حناء وأفراح وساح، والندامى سكروا من غير راح. والذي يبرق في الأيدي سلام أم سلاح، نحن أغمدناه في أحشائنا، ورقصنا رقصة الموت على أشلائنا، وغرزناه وئيدا في الحنايا فاستراح. حين فتشنا عن الراية لم نخرج على القول المباح. أيها القادم في عنف قطار الموت، رفقا بالوجوه المتعبة، نحن جربنا كثيرا، وابتلعنا خيبة الوهم حسيرا وكسيرا، وتعلقنا طويلا بذيول العربة. في الغبار الأسود الملعون نرتد، وفي وجه الليالي الجوف، في دوامة الصمت الحزين ودهاليز الرؤى المضطربة، لم نفارق وتدا شدت إليه كل أعناق القبيلة، لا، ولم نسأم أفانين هتاف الكذبة، لا، ولم نبرح مكانا نحن فيه من سنين همل من غير حيلة. هذه الأعناق داسها عام وعام، لا تكن أقسى، فما في منزع الصبر بقية، لا، ولا بعض إباء في عروق الرقبة. أيها القادم في عنف قطار الموت، تطوي كل شيء، المدى والعمر والأحقاد والصمت المهين، دامغا وجه الليالي بالجنون. خفف الوطأ فهم موتى، وهذه أرضهم مغتصبة.